تخيل معايا فاش تيجي ال colonel plein، تيجي تي commander في كلشي. colonel plein، تحياتي colonel plein، تحياتي الصابري والاخ ديالو، تحياتي لهم، مرحبا. نديرو عليهم réaction. انا ما اظن الاخ ديال الصابري مدوز l'armée، دوز وقيله التجنيد ياك. غادي نتصنتوا ليه وغنشوفوا شنو واقع. ولا كانت شي حاجة خويا الصابري ما تكعاش منين انت الاخ ديالك، انا ما غنخسرش الهضره، احتراما للصابري واحتراما للاخ ديالو، يعني غنحاول ما نخسرش الهضره، ولكن غادي نقول كاينه ما كايناش، وباش تكون الحقيقه، باش تكون الصراحه، هادشي اللي كاين. بان ال colonel major جاي في الطريق. شتي واحد قرب والله ما داز، شاف ال section من حداك وبانوا ليه الصباب تضرب فيهم الشمس يبريو. تيقول لك اجي تسمى هبط. شنو اكثر عدد tractions درتي؟ انا صراحة ما كانش يفوتوا لنا 50 60. 50 70. تابع. اه. 50 ضربه ماشي شي حاجه. المهم هذيك الشيء تشوفوا هاد ال story الدراري. غادي مقتطفات وكذا وصافي. بالرجوله. اه لا. انا بغيت ندير التجنيد. كيف لا ما يقبلوكش. علاش؟ ولكن بشروط باطو، كاين شي هو غير ساهل بيديروا بشروط. اسمعها اسمعها. زيد زيد، قول لي الشروط. انا بغيت ندير التجنيد بشرط. بتطوع بتطوع. يحطوا لك PC في chambre. لا، انا تستريمي بالليل. انا نتطوع للتجنيد ولكن بشرط نصور كاميرا تابع لي كاميرا مان نحس. تصور بكاميرا، بغيتي تمشي للحبس كاميرا، بغيتي تصيفط كلشي للحبس الصابري، اش باغي تصور كاميرا؟ وشوف انا دوك التصاور غير خرجوا معايا غير par hasard، وشوف شنو داروا في البلاد. تخيل انا جوج تصاور ولا ثلاثة ديال التصاور ديال الماكلة وديال ال stage ديال ورزازات خرجتهم غير في التليفون خاري، شوف اش داروا في البلاد. انت باغي تصور لهم بهاد ال qualité هادي ب 4K ولا ب 8 ultra، باغي تصور لهم القشله، باغي دوزهم انت في العالم، باغي تشوههم في العالم. انت باغي طيح، انت درتي هاد اللقطة هادي اخويا راه غتساعد النظام، غتساعدنا باش نطيحوا النظام. زيد. سن كلشي نصور الروتين ديالي، غنكتب لهم 24 يوم كعسكري. كيفاش 24 يوم؟ نعيش 24 يوم كي العسكر. شريف راه عامين stage شريف. على شحال دوزت انت في العسكر؟ انا دوزت عام وجات جاب الله ما كملتهاش، كان جات كورونا وصيفطونا خلنا. دابا بلاتي، كي تيبدا هذا ال processus هذا؟ دابا واخا بلاتي انا نشرح لك. انت normalement البديه جوج د الحوايج، يا اما خصك تمشي تدفع في قشله. تدفع في قشله وتعيطوا عليك الناس تاع الدرك الملكي، عندك normalement الدرك الملكي والقوات المسلحة الملكية بحال قلتي واحد. دابا شكون انت مرده ولا عسكري؟ لا، المرود بوحدو. ما عليناش. فاش تمشي اول حاجة تليفونات ممنوع، les smart راه ممنوع، ال smartphone ما كاينش. شنو هو؟ ال smartphone ما كاينش، والله ما كاين بالله. دابا الا مشيتي تما صافي انستغرام وكذا والو؟ والو. What the fuck، ما والو. يمكنش. والو حبيبي. اشني والو. اطول مده ما دخلتيش الانستغرام بلا ما تكذب؟ هي فاش كنت في القشله. بالنسبة لهذا ال plan هذا تدخل تحيدوا لك التليفون. ضروري؟ اه ضروري. والله؟ والله الا تحيد لك التليفون في الباب، التليفون تلصق فيه واحد التيكيتا، تلصق لك التليفون، تلصق لك واحد التيكيتا تكون مزيان وما يحيدوا لك تكون التليفون. خارج. شو نقول لك علاش؟ نقول لك علاش. باش تكون م concentré في داكشي تاع ماشي قضية م concentré، تيخافوا بنادم اللي يصور العتاد العسكري. اه ماشي. اش من عتاد عندهم اخي الصابري؟ اش غتصور لهم؟ غتصور لهم جيبه مصديه؟ من عتاد غتصورها الصابري؟ خويا الصابري راه 10 سنين ديال ال service الصابري، اين عتاد غتصور؟ غتصور كلاش مصديه؟ شنو غتصور؟ شنو غتصور؟ غتصور عسكري في الفوي كياكل ميراندينا وريبي؟ اش غتصور؟ اين عتاد اخويا الصابري؟ مع احتراماتي الصابري والاخ ديالو، اين عتاد اخويا اللي غتصور؟ التليفون ما كيخليوكش تدخلو باش ما تشوههمش، حيت غادي يجوعوك وغادي يقمعوك وغادي يسبوك باش ما تثبتش عليهم وباش ما تصورش بزاف ديال الحوايج، وغيعطيوك المانط فيهم الغبرة، وغيعطيوك داك التكاله، داك les chambres غتبقى تضرب في الكرفي، والعسكر كيتما كيسرحوا في الطواليطات وكيضربوا في الكرفي اللي منهم انت في التجنيد بطبيعة الحال، وغادي تبقى تصور بزاف د الحوايج وغتشوههم وغتبين المستوى ديالهم. لهذا ممنوع التصوير، ممنوع التصوير لانك غتبين المستوى ديالهم لا اقل ولا اكثر. من عتاد راه ما كاين بو عتاد حبيبي، زيد. من حقك. ماشي من حقك تصور. Interdit. بحال هادشي مثلا، الا دخلتي على مستودع ديال السلاح من هذاك الشيء تصور. وراه من حقك، راه هي. ال matériel داكشي ديال العسكر ما خصوش ما يتصورش، ما خصكش كنتي في شي تصور. دبابة واخا سيدي؟ لا. واه تخيل معايا داكشي ديال GT. لا لا لا، ما كاينش هذاك الشيء. هو الصراحة ما نكذبش عليك، دوزنا période ديال ال tir اللي هي كانوا تيقولوا لنا سميتها ال bivouac. Tir؟ اه. دابا انت تعرف تيري؟ ال bivouac آه. وانت داك النهار حجره زفيتي بها ما تعرف تجيبها في بنادم. حجره ماشي هي سلاح. دابا انت هاد السلاح. اه سلاح هكا راه عنده عزه ديالتو، عنده البلاصة فين تيتحط. كنت مشيت عندك لتركيا وكنت بغيت ندير زعما نمشي نتيري بالسلاح ونسيت. معليش. اه صعيبة معلم. آه راه صعيب. راه كيتفكوا ليك كتفو. كانوا معايا دراري، يعني بغيت نقول لك دابا نيت، كانوا معايا دراري. كانوا معايا دراري من بنادم ما تيعرفش يتيري، بنادم ما تيعرفش يتيري، la plupart بزاف تفكوا لهم الكتف. اشنو هي تنقولوا تفكوا لك الكتف؟ علاش؟ مثلا تتكون كحز واحد شويه. انت السلاح normalement كاين هذا خويا يجي هنايا. هاد الخويا هادي هنا تما فين كتحط هذيك القبضة اللورانيه. واك راه ما يمكنش، ما يمكنش. شنو هي؟ راه المخير فيكم شي الا ما دوزتيش هاد l'expérience هادي. ولكن هاد السلاح راه كاين شوف، اسمع، شوف راه انا كنت في تركيا كان ممكن. احمد لا علاقة لتركيا مع القشله باش نقولها لك. لا رهيب. اسمعني، قشله راه tenue، راه انضباط، راه 4 الصباح الفطور، تزقل الفطور ما فطرتيش، تزقل الغدا والله لا تغديتي، تزقل العشاء ما تعشاش. ولكن بالرجوله داكشي ما رجعش عليك بالنفع لصحتك. صراحة عرفتي قداش، عرفتي قداش خرج، عرفتي قداش خرج هاد الباب. جات تسالم معايا، انا تخلعت منه. اول مرة جاي من العسكر دار لي يجيك عفوين، انا تخلعت منه. انا تنشوف راه شوف الصابيري. قلنا خويا العزيز من الاخر، واش جاك شي تليفون اخي الصابيري؟ واش شي تليفون ديال لاديس ديال هذا اخي الصابيري؟ زعما كنعرفوك انت دريري زويون وكتضحكنا وكنضحكوا معاك. واش شي تليفون هذا تحرك اخي الصابيري؟ واش شي تليفون تحرك ولا واش شي تليفون تحرك؟ واش كتكذبوا عندنا في وجهنا اخويا الصابيري؟ كي غيجي مسكين مقموع، اش غياكل تما؟ غياكل العدس وغياكل داك الدجاج مبخر ما فيه لا بنه لا والو، زكاك ديال الدجاج، وغادي يعاني اخويا الصابير، فهمتيني؟ ولكن اخويا جا مقدر، اخوك غيكون كان شي chef chambre، شي شاف كراطه عادي. ما اخويا الصابيري، اخ الصابيري عندك تكعاملني، ولكن كنقول لك الحقيقة كما هي. الا كان جا مقدر دوز stage l'armée وجا مقدر، impossible دوز stage l'armée وتجي مقدر، ما يمكنش، مستحيل، من سبع المستحيلات. اش غتاكل باش غتقدر وانت كتاكل الجوج؟ باش تفطر بخبزه فيها La Prairie وتعطيك داك الزبدة مربعه وال confiture، ولا كيعطيك واحد الزلافه فيها الزيت، كيخويك داك الزيت ديك العادية، ديك ماشي زيت العود زيت البلدية original، لا غير ديك الزيت العادية كيخويو لك، وكيعطيك واحد الكاس ديال القهوة ولا كاس ديال اتاي، ما فيهم، ما عندهمش قيمة غذائيه، ما كايناش قيمة غذائيه، ما كايناش. في الغدا كداو ميتر كتضرب العدس ولا تضرب اللوبيا وتضرب الحمص ولا تضرب الا كان شي ration كاع ديال الدجاج كيكون فيه غير الشحمه وكيعطوك شي طرف كدا وبلانديه. كي غيدير يجي قدوكا الصابيري؟ الصابيري خلينا نحترمك، ما تضربش المصداقية ديالك الصابيري. هضر معنا بمنطق اخويا الصابيري، الله يرحم الوالدين، هضر معنا بمنطق. اما الا جاك شي تليفون ديال ال DST ولا جاك شي تليفون ديال لاجيت، فهمتي، جينا من الاخر، جينا من الاخر، فهمتي. ولا كنتي ما جاك حتى تليفون، غير بغيتي زعما تقول لهم انا راني صاحبكم، الا بغيتي تقول لهم انا راني معاكم قولها لينا. الا كنتي بغيتي تقول للنظام انني راني معاكم، تقول لهم هذيك اللعبة ديال انا راني معاكم خوكم. اما ديك اللعبة ديال تقول لي هادشي كاين ما كاينش، بالنفي، هادشي كذوب، بهادشي كذوب. انا راه كنت في بنكري ديك الساعة عندي عامين stage، كنت مشيت دوزت واحد ال CQP، اول تجريده باش غتجي كورونا كنت حاضر ليها انا، كنت حاضر ليها وشفتهم كيفاش كيتعاملوا معاهم، وشفت الماكلة اللي كياكلوا، وشفت كلشي، شفت كلشي، شفت كلشي. التجريده الاولى حضرت ليها، كانوا كاع بعض المرات الدراري ديالنا اللي كيشدوهم كيأطروهم، هما اللي كيأطروهم، هما اللي كيقول لهم تهز خطوة رياضيه، تحرك، تمشى. كانوا الدراري ديالنا اللي كيأطروا بعض شي وحدين في هذوك اللي كانوا كيجيو كيديروا داك التكوين المهني. اذا اخويا العزيز اللي بغيت نوصل لك، وما فهمتش الكذوب، ما عندنا ما نديرو بالكذوب، الله يرحم الوالدين اخويا الصابيري باش تبقى عزيز علينا والمصداقيه. كي غيدير ربي هاد الصحاب بلانديه و La Prairie والزبده ديك المربعات الخيريه، والغدا كما قلت كتغدى بهادشي اللي قلت لك في الغدا، وفي العشاء كيعطيو الشعرية ولا الحريره حامضه والجبيضات. كي غيدير ربي هاد ال forme؟ اين هو المنطق؟ وكيفيق مع 4 الصباح، نهار كامل هو كيجري كيحرق. كي غيدير ربي هاد ال forme؟ كي غادير تربي هاد ال forme؟ اول حاجة الوحيدة ماكلتهم زوينة الصراحة بالنسبة لبنادم اللي كان معايا خويا راه ما بالرجوله. خويا شوف خويا العزيز، ما باش نعلق الوالدين فهمتي، ولكن اخويا نعلت والله هو عليك، ما نقدرش نحبسها، ما نقدرش. واش حنا ما نافقناش دولة غنافقوا الصابيره ولا غيره؟ نعلت والله هو عليك اخويا. الا كانت هذيك الماكلة جاتك زوحشومه صح، زعما شوف تبارك الله البيت كي داير، كتبان راك كابر في الخير. شي كون قال شي واحد في شي جبال ولا هادي، نقدر نقولوا مسكين ما عمرو شاف الماكلة تمشى l'armée. وانت تبارك الله راه باينة كابر في الخير. شوف اصاحبي تبارك الله الدار زويونه، البيت زوين، داكشي زويون، يعني انت كابر في الخير اصاحبي. شي كون قال شي واحد مسكين كابر في الجوع وما عندوش وفقير، والله تنقول مسكين ما عمرو شاف الخير. ولكن انت كيبان عليك راك كابر في الخير اصاحبي. الطنجيه حداك في مراكش، حداك بشقني، حداك الماكلة، حداك جامع فينا صحاب الكرارس. مراكش راه هي بلاصة الماكلة، مراكش راه هي بلاصة القص. كيف يعقل انت مراكشي جاتك هذيك الماكلة ماكله؟ راه كتقول هادشي كتقول دابا، راه كتقول الخيال العلمي. راه ضربتي في المصداقية حبيبي، راه ضربتي في المصداقية ديال خوك، مع احتراماتي لك اخويا الصابيري، راه خوك ضرب لك في المصداقية ديالك، راه خوك ضرب لك في المصداقية ديالك اخويا. واسمح لي وما تقلقش مني، حيت انا راه حطيت كلشي بالتصاور. هاد الماكلة اللي كيقول لك هو مزيانه، اذا حنا تنكذبوا. بلاتي بلاتي، هاد الماكلة اللي كيقول لك هو مزيانه، دقيقة، حنا اخويا ما بعيدة غير تهادله. مالنا حنايا، مالنا حنا، شحال عندنا ال service؟ لا نجي حشومه اخويا العزيز، وتكذب عنا اخويا في وجهنا وحنا ما ضربنا 10 سنين العذاب وتكذب عنا في وجهنا. راه ما يبغيها لا ربي لا عبدو اخي الصابرين، فهمتي؟ ما تضربش خوك في مصداقيه، ما تضربش خوك مصداقيه. خوك streamer، قدر خوك، احترم غير الاخ ديالك شي streamer عنده جمهور ديالو. حاول ما تهربش له الجمهور، لانك هكا غتهرب له الجمهور. مع احتراماتي، هكا غتهرب له الجمهور. الجمهور غيبقى يسمع الماكلة مزيانه، كلشي مزيان، والناس مدوزه. دابا الاشكال هو ان الناس مدوزه، وصحابك غير انت اللي دوزتي التجنيد بوحدك. الناس راه دوزات التجنيد وكتشكي وكتبكي وكتقول داكشي اللي كنقول انا فوتوكوبي ديالو. اذا هنا شنو غدير؟ هنا غتضرب لنا في المصداقية ديال خوك. بلاتي والله شنوريك بالدليل حنايا، فهمتي؟ حنا بالدليل، باش نكذبوا حنا؟ والله ما نكذبوا. ال stage بعد هادي راه كنمشيو شرينا ساندويتش سالتين وغادي نشري ساندويتش من جيبنا. شوف، هادي واحد الدري مبغيتش نبينو، مبغيتش نبين له وجهو حيت يقدر يكون هو مبغيش يبان. ها انت، هادي راه سالتين منقزين وشاريين ساندويتش باش ناكلو بكثرة الجوع، بكثرة الجوع سالتين وشاريين ساندويتش باش ناكلو داك الساندويتش بكثرة الجوع والمجاعة. حتى لهنا مزيان. انا نوريك، بلاتي بلاتي، عاد نرجعو دابا للماكله، نوريك البلاطو ديال الماكلة كيفاش داير. ها stage اخويا، stage كتقول واعر. ها هادي هي، ما علينا. شوف العذاب الاليم، ها العذاب، بلاتي، ها العذاب الاليم. ها شتي ولا ما شتيش حبيبي؟ ما علينا، حنا جايين الماكله، حنا نهضروا معاك بالدليل. انت هضر بفمك وحنا نهضروا بالدليل. انت خذ هضر بالفم ديالك وحنا نهضروا بدليل حبيبي. علاش اصاحبي؟ المصداقية ديال الاخ ديالك اهم صاحبي اهم من انك تكذب على صحابك. خوك streamer اصاحبي، احترمو. ماشي زعما كنسودي، ما كنسوديش، كنهضر بالرجوله، حيت كاينين ناس مدوزين تجنيد اصاحبي بزاف، طلعوا كيتشكاو. داك اللي طلع ضربوا الكولونيل في دارو وتا هو كيتشكى، تيقول لك الماكلة على قد الحال والجوع والقهره. زعما راه ما قالهاش غير الشافعي، زعما الشافعي بوحدو اللي دوا. حيت عندي بزاف ديال التصاور اخوتي، كنعتذر، ولكن غنجبدو، ماكشي مشكل، غنجبدو. شحال عندها ال service؟ كذوب عاوتاني، راه ما كيبغي لا ربي لا عبدو. الماكلة. الماكلة حبيبي، الماكلة، الماكلة حبيبي، ما نزدتش عليك لا زدت عليك حاجة الله يبصرني. الماكلة حبيبي، ديما كتطلع عسكري، العسكري يكذبوني و les stagiaires يكذبوني، يقولوا لي لاش والله هو عليك الكذاب. ها ماكلة العسكري، ها ماكلة العسكري، شتيها ولا ما شتيهاش؟ ها الماكلة العسكري حبيبي، ها هي. الصابيري، خو الصابيري كيقول لك الماكلة مزيانة. ها ماكلة العسكري اخويا، شتيها هي بالدليل، بالدليل. ماشي كنهضروا باش نعجبوا الناس ولا باش يتعاطفوا معنا البوليس في الشارع ولا باش يصوب لنا المقدم يدير معنا زوين المقدم. حنا راه ما كنلحسوا لا مقدم لا قيد. ها الماكلة بالدليل، ها الماكلة بالدليل. حنا راه ما كنلحسوا لا مقدم لا قيد. بلاتي هاك، ها الماكلة بالدليل. هاك، ها يوم الجمعة كسكسو، نهار الجمعة كسكسو. ها نهار الجمعة كسكسو حبيبي. ها هذا هو كسكسو، شوف بنانه كي دايرة. انا بالدليل حبيبي، بالدليل. حنا ما كنهضروش باش نعجبوا القيد ويرضي عنا القيد. ما تضربش خوك في مصداقية، خوك streamer احترمو. كنتي تحترمو، كنتي تقول له بلا ما تسولني هذا السؤال وتجاوز. كنتي انت تكون ذكي، كنتي انت تكون ذكي، كنتي انت تكون ذكي وتقول له بلا ما تجاوبني هذا السؤال، بلا ما تسولني هذا السؤال وتجاوزو. ولكن اخويا العزيز، من بديتي كتكذب، الكذوب عاوتاني ما كيبغيه لا ربي لا عبدو، ما يبغيه لا ربي لا عبدو. ها انت، ها الماكلة حبيبي، ها هو ب dessert، ها الماكلة ب dessert، ها الماكلة بال dessert ديالها حبيبي. شتي الماكلة بال dessert ديالها، ها هي بالالياف بالخضره بكلشي. ها هي، ها الماكلة بالالياف بكلشي. زيد بلاتي حبيبي، بعيدة غير تادله، بعيدة غير تادله حبيبي. تكذب علينا حنا، تكذبش علينا حبيبي، ما تكذبش علينا وتكذبش على المستمع. كلشي سمح لك فيه، كذب في اي حاجة. هاك، ها هو فطور رمضان هذا، والله الا فطور رمضان، قسما بالرب الا فطور رمضان. ها هذا راه فطور ديال عسكري صايم، فطور ديال عسكري صايم في القشله. هذا فطور رمضان حبيبي اخويا الصابيري، هذا فطور رمضان. هذا فطور مازال شي الصابيري ال streamer والله ما كنهضر عليه، انا كنهضر على خوه اللي كيقول انه مدوز. اما streamer راه عادي، راه كيستريمي. ولكن انت ما تحرجش اصاحبي، قول له سولك سؤال الماكلة واش مزيانه، قول له هذا السؤال كاع ما نجاوبوا عليه كاع وتلف الهضرة. ولكن باش قلتي مزيانه وشهدتي زور، ما نسمحش لك اخويا، نحيدك من الحسنات. وباينه كابر في الخير. دابا كون كان غير قالها شي واحد اللي جاي مسكين ما كابرش في الخير، باينة ود الخير، باينة انك راك ود الخير في مراكش وكتقول وكتشهد زور، راه حشومه، راه حسبي الله ونعم الوكيل اخويا العزيز. هادشي اللي ماشي 20 خرجنا جداد. شوف كيفاش راه درت 20 في جميع انحاء المغرب، جميع انحاء المغرب. كانوا معايا ولاد اكادير، قنيطره، تحية لاي واحد غنذكرو دابا، قنيطره، اكادير، كازا، الرباط، كانوا معايا فاسا، ولاد مكناس، وجده، تحية لجده حرام ما العزيزة. شوف تحية لجده وجدة حرام، الرجولة، الرجولة. حرام ما العزيزة. شوف وجدة حرام ما موري، شوف موري، عندهم واحد العقل ما يمكنش، موري ما وجدة يمكنش، ما يمكنش. بالرجولة. عندك شوف شكون اللي كنت لقيت فيه الخير، اللي كنت لقيت فيهم الخير بزاف، à part ولاد مدينتي، ولاد مدينتي حنا تما راه ما يمكنش، راه غير هاد اللعبة ديال ولاد مراكش راه كنا. شوف هنا فين عرفت ولاد مراكش دايرين هكا، انا نقول لكم علاش. الدخلة فاش يلاه دخلنا ديك الساعة باقيين civil، باقيين civil؟ civil. إيه بلا باش شوف ما تبقاش تطرح الاسئلة انا باش تخلي اخويا الناس صافي، تكونسونطرا انا باش نعاود. صافي، انا آسف. كنا civil، civil هي تتسمى بنادم باقي بحوايج، باقي ما لابسش ال treillis ديالك. نهار تلبس ال treillis تتسمى عسكري، عجيت تطبق عسكري une fois تلبس ال treillis، يعني اي حاجة حكمت عليك بها المسطره العسكرية تتطبق عليك. يعني انت لابس لبستهم بحال قلتي انسان لابس طابلي ودخل المدرسة، السلام دخلتي عليكم. واحد الحرم مدرسه. فهمتك. تما وراه من حق. عندهم واحد اللعيبة اللي هي كانت عندنا واحد اللعيبة في مقدسة، هما تيقولوا لها بالنسبة لسميتو راه العساكري راه كلهم تقريبا ماشي العساكري، جميع انواع بنادم اللي الصمته اللي شدوا ال service normalement هاد اللعيبة راه معروفة اللي هي الراية. الراية الا ما حضرتيش ليها كتاكل العصا. حتى في المدرسة كنا تنحضروا الراية حنا. احمد الراية ديال المدرسة ما تبداش تقارن شي مع شي. الراية راه تيوقف كلشي السكوات. شتي حجره تلوحها وسط place d'armes، تلوحها وسط place d'armes تتسمع السكوات، الاحترام. السكوات. شوف ضربه وحده، غوته وحده، عرفتي شنو؟ قسما بالله لا تتشدك التبوريشه. تخيل معايا فاش تيجي الكولونيل بلان تيجي تي commander في كلشي بان ال colonel major جاي في الطريق. ال colonel major يا ماشي الله يا اخو، يمشي عليا. اسمع ما عليناش. كاين بالنسبة باش نبدا لكم بال grade بعدا. ال grade كتبدا من deuxième classe، deuxième classe caporal chef كدوز. تخيل معايا بنادم اكثر من 50 عام ويلاه معلق sergent. sergent شنو هي؟ جوج شرطات، جوج شرطات. ولكن فين تيكون الفرق؟ الفرق تيكون في واحد اللعبة، هذيك اللعبة ما عقلتش على سميتها، المهم ما عليناش. واحد التويجه تتعلق هنايا كتكون في اللوان. انا والله فاش كاين الزرق، كاين الاحمر، كاينه وحده فيها ال drapeau ديال ال militaire كتكون militaire، وكاينه وحده اخرى فيها واحد اللعيبات اخرين هذوك ديال صحاب ال para. هذوك صحاب ال para وما صحاب l'aviation. هادو السيدة في العسكر. اش قرب ال para l'aviation اخويا؟ علاش كتكذب؟ علاش؟ واش ما عرفت حتى لعبه اخويا، ما بغيتش نخسر، فهمتي؟ غنحاول نحترموا الصابرين، غنحترموا، غنحاولوا ما نخسروش الهضرة. ولكن اش قرب ال para l'aviation؟ راه غيضحكوا عليك. ال para راه من l'infanterie المشاة تقربها l'aviation. يا هاد الراجل اش قرب ال para l'aviation؟ l'aviation راه هي القوات الجوية، هما اللي كيطياير كدا اللعيبات. ال para هما اللي كيصوتيو من ال para. ال para غير l'infanterie، غير مشاة. ال para غير l'infanterie. اش قرب ال para l'aviation؟ اش قرب ال para l'aviation يا هاد الراجل؟ زيد زيد ماشي مشكل، زيد زيد زيد. ها كيخور وطلقات تسرح. زيد زيد. وقال الماكلة، من قال الماكلة مزيانه باين العربون. شي غير من قال الماكلة مزيانه باين العربون. هذا غير سامع وحافظ. زيد واخا دوز التجنيد، اش غيدوز في التجنيد؟ اش غيدوز في التجنيد؟ اش غيدوز في التجنيد؟ اش غيدوز؟ قال لك ال para هي l'aviation. وهضر معاه، زيد معاه، هذا ناقش معاه. ال para l'infanterie، ال para راه مشاة. راه باش كيتقال في داك النشيد كتقولوا المشاة، المشاة باش نقصدوا l'infanterie وال para. راه ال para راه تابعه l'infanterie. زيد احبيبي زيد. normalement عامين، normalement عامين، ولكن normal فاش الدراري ما فراسكم واحد القضية دابا الخوادري الا وقعت الحرب راه خصو يمشي. انا الصفوف الامامية. هو الاول بحامي عليا. اش من صفوف امامية الله يهديك ولا الشباكيه؟ اش من صفوف الله يهديك اصاحبي؟ تبقى تلقى عندنا اصاحبي. اش من صفوف امامية؟ ما عارف والو. داروا الكشفيه، دخلوا صحاب الجنيد. ما حتى راه ماشي صحاب الجنيد، ماشي اهانه. صحاب الجنيد بحال الكشفيه كيدير راحة بالكم، سدوا راه على اليمين مين l'armement، تيقراو على الماس 36، الكلاش، الفال، خط خيالي، خط سديد، خط خيالي يمر من وسط العيان الى وسط راس المقود، كيفاش تشد position tir، كيفاش تيري. اش مشيتي لل bivouac كتيري ب10 القرطاسات باش تيريتي. هنا عسكر دوزتي اخي، اخويا العزيز. هنا عسكر دوزتي يا حبيبي. ما حتى راه ماشي لك، ماشي اهانه ولا تنقيس، ولكن راك عندك معلومات غالطين وما عندك حتى لعبه. انت غير حافظ، ودابا راك عارف كتريح في الدرب، ما كتريح في القهوة مع الدراري، ما غيتش بان عليهم، راك عارف راك غير كترقع اخويا. وكمعلومه نصحها لك، راه ال para اخويا العزيز راه ماشي هي l'aviation، l'aviation بوحدها. L'aviation عندها l'insigne بوحدها، كيكون عندها واحد l'insigne في الاحمر، l'insigne ديال l'aviation في الاحمر، وديال بحال الديكور ديال الدرك الملكي كيكونوا فيه بحال اللعيبات ديال الطياره، بحال الجناوح ديال الطياره. اما بالنسبة لل para l'infanterie، ال para l'infanterie كيلصق l'insigne عادية ديال les phares ديال l'infanterie، وكيلصق معاه هنايا ديك اللعيبة l'insigne ديال الطيارة ديال التنقاز ديال الباراشيت تابع l'infanterie. اش قربوا l'aviation؟ زيد احبيبي ماشي مشكل، زيد. خبى من موراه. الصفوف الاماميه. تحارب انا مخبي ورا خواتي، كنعرف الله كان الصحراء، انا عارف الله. الا كان adjudant normal كتقول ليه mes respects mon adjudant. oui oui لا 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 يمشي عليا راه الله لا يمشي. من ورا adjudant-chef كتجي. عايش الدور صابيري تا هو طالع، هاد الصابيري مطلع على خو، شوف طلع على خو طالع سير. ال sous-lieutenant. هو ستيف تير فيه الفراي فاش بدا تيهضر على شي تيولي انضباط، علاش تيحترم هذاك الشيء اللي دوز. ما نكذبش عليك. بالرجوله. اخويا الشامين قلتي الماكلة مزيانه باينة اخويا، اين service كنتي اخويا الصابيري؟ قول لنا اخويا الصابير، هذا السؤال كنوجهو ماشي لاحمد، كنوجهو لخوه، انا خوه حيت هو هضر في ال domaine وهذا ال domaine ديالي، يعني ال domaine ديالي بغيت نسولو حقيقه. مازال احمد civil، احمد كيدير stream، انا ما كنستهدفوش في هذا الموضوع، حتى انا كما كندير stream انا كنستهدف الاخ ديالو حيت وليد هو في l'armée. قول لنا في ال stage واش مشيتي للكوزينه نقيتي خضيره، نقيتي العدس، نقيتي شوية البصله، سيقتي الطواليطات؟ هذا السؤال كنطرحو عليك، واش ضربتي ال curfew ولا ما ضربتيش؟ expérience واعره. من وراها كتجي sous-lieutenant. Sous-lieutenant كتكون عنده واحد الحبة صغيرة فيها نجمه وفيها بحال واحد اللعيبة هكا ديال بحال سبوله، حنا تنقولها سبوله هكا دايرة كتكون. اش قرب sous-lieutenant؟ ما عنده لا سبوله وعنده بوطونه صاحبي، عنده خبيزه صغيرة صاحبي. اش قرب شي سبوله لل sous-lieutenant؟ انت هذا اين عسكر كاين فيه؟ واش كان في مارينز هذا ولا كان في عسكرة المغرب؟ واش هذا كان في المارينز ولا كان في عسكرة المغرب؟ عباد الله، واش هاد خونا كان في المارينز ولا كان في عسكرة المغرب؟ زيد احبيبي، شي من سبوله ال sous-lieutenant عنده غير بوطونه صغيره. زيد ماشي مشكل، هذا راه كان في المارينز واقيلا. صغيرة صغيرة قد الصدفه. نفس système البوليس هما في لا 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 ماشي بحال بحال، ما عليناش. العسكر بحالهم بحال ال gendarmes. ياك. علاش؟ حيتاش كاينه هذيك اللعيبة اللي كنت غنشرح لك قبيله، كاينه lieutenant، هذيك الحبة ما كتكونش عندك وحده، كتكون عندك جوج، كتسمى lieutenant. Capitaine تيكونوا ثلاثة ثلاثة، ثلاثة هنا وثلاثة هنا، راه bien sûr هادي باينه، ثلاثة هنا وثلاثة هنا. كتجي من ورا ال capitaine كتجي commandant. Commandant كتكون عندك واحد اللعيبة كبيره، هذيك اللعيبة نيت اللي عندك هنا صغيرة كتولي كبيرة. ليبي. كتولي كبيره، كتولي وحده هنا ووحده هنا، ياك؟ هادي متفقين عليها. من ورا commandant كتجي colonel. Colonel اشنو؟ كتكون عندك وحده كبيرة وحده صغيره. المهم خلاصه القول كاين بزاف ديال الرتب. لا لا، دابا باش نجيك ماشي ضروري تمشي راك عارف. لا شوف. داك الشيء بلي غير شوف، حد انا واحد الكيدار معايا في ال chambre حمار، فهمتيني، في النوبة الاولى ما باش يفوتني. كيفاش فاش في ما باش ندابز انا وياه، ما عليناش، كان تنبر عليها وسط ال chambre، ما باش ندابز معاه. النوبة علاش غير هكاك لله في لله؟ كاين تما كاين المال هذا احمد، خاصك تخلق الاكشن باش فهمتيني، بداك داك الاكشن بحال شي باش كنا ندوزو الوقت. قلنا كولونيل، كاين كولونيل من وراها colonel plein. Colonel plein تكون عندك وحده كبيرة وجوج صغار، من وراها colonel plein كتجي colonel major. شحال colonel major زعما من عام خصك شي 20 عام؟ ترى ال colonel major اللي كان عندي، الله شوف الله يذكره بخير، احسن ناس احسن. اسمع واحد في الجنيد كيشكر colonel major، تخيل واحد في التجنيد الاجباري كيشكر colonel major. Imaginez معايا واحد في التجنيد الاجباري كيشكر colonel major. زيد حبيبي زيد زيد. احسن واحد شفتو في حياتي. معامله. الله يعمرها دار، كان تيحماق على شي حاجة سميتها المراكشيين، وهو ولد مكناس ولا ولد فاس، كان تيحماق على المراكشيين، كان تيتعامل معنا. وراه وضحت الصورة دابا، تزيد تاكد لينا، وضحتي لنا الصورة اكثر، وضحتي لنا الصورة اكثر، زيد. مراكشي كان معاك في القشله؟ كنا 700 وكذا و80. What the fuck. والله. لا القشله شحال فيها من واحد؟ كنا فيها 3500. تبارك الله اخويا. خمسة. اول حاجة chef chambre ديما ال brod كان ما يباتش سميتو ما يباتش ال brod كان ما يباتش في ال chambre. البروج. علاش؟ حيت احمد راه تنبقاو لابسين، تبقى لابس ال brod كان من 4 الصباح حتى ل 10 الليل. لا ما يمكنش، تريح لك رجليك هادشي. شتي صباعك. علاش كتبقى لابس brod كان من 4 الصباح حتى ل 10 الليل؟ مع 6 كتمشي كتعشى وكتحيدو، كتحيد ال brod كان وكتمشي. الا كانت شي contre-appel اللي كيديروا لكم l'appel عاد كتلبس ال brod كان. واش تدوزتي شي عسكرة الفيتنام هذا ولا شنو؟ واش تدوزتي شي عسكرة الفيتنام حنا ما كنعرفوش ولا؟ زيد حبيبي زيد اسي. ما كنتيش نقي. غينوض لك فيهم الفطر النعناع. كاين اللي رجليه مرضوا ليه، كاين اللي رجليه تضربوا الصباح حتى 10 الليل، بزاف اصاحبي. كيفاش تخيلها معايا؟ الله نعاود عليك هكا. تخيل معايا انت من 10 من 4 الصباح وانت باكم هكا تسمع باكم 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 كيفاش تطيب. والله الا اسمح لي اخويا احمد الصابري، مع احتراماتي لك واحتراماتي الاخ ديالك، ولكن انا شوف راه عندي غير نيشان الاخ ديالك ما غاديش نحلف عليها ولكن كاشي عليها الا كان service كراطه. الاخ ديالك من خير هاد الهضرة ديال صحاب service كراطه، صحاب service كراطه هما اللي كيبغيو يبانوا انهم différents وانهم كذا، ما تيكونش عندهم تصالح مع الذات. هذا سؤال موجه للاخ الصابري، الله يجازيك بخير، قول لنا بشحال نقيتي من مرة العدس، شحال من مرة نقيتي بطاطا، شحال من مرة ضربتي الكرفي ديال الطواليط، شحال من مرة ضربتي كاميو الزبل. هذا سؤال كنقولوا لك جاوبني عليه صراحة، تكون متصالح مع نفسك وجاوبنا عليه. اما هادشي ديال زندقي مهبطي وديال الافلام الهندية راه ما عندنا ما نديرو بهم حبيبي، واسمح ليا، حيت اول حاجة ضربتي في المصداقية ديالك في الماكلة، اول من الاولويات اللي ضربتي في المصداقية هي الماكلة. قلتي الماكلة زوينة وحنا ورينا الناس الماكلة بالصور وبالدليل، وانت كتقول الماكلة زوينة. زيد حبيبي رجليك تيطيبوا تطيب. وشنو تقول لك الضربة، تقول لك الضربة بحال هادشي مثلا. تحمس تفكر دوك الايام section تحمس الوالدة تحمس section كتعدى هو وما تحمس الوالدة هو صافي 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 الصراحة بروساني بروساني لا لا بروساني لا لا بروساني عاودي على التجربة ديالها. لا عليناش. راه شتي هي الضربة الا ما تضرباتش ضربه وحده تبقى تتعاود، خاصك تتميتريزيها. شفتي تميتريزا كلشي. تخيل معايا انت ضربه وحده، ضربه وحده تتضرب الرجل في الارض، فاش تتجمع ديك الجمعة فاش تضرب في خاطك تشوف ضرب في خاطك انت راه ما سميتك سميرة، هما mot de passe ديال العساكر هادو تيقول لك واش انت سميرة، تيقول انت سميرة وميسيو شحال ما عرفتش، هما تيقولوها تيقول لك انا سميرة وما تبيناش. عرفتي ويلي لا ما يمكنش يقولها بلا كيفاش. والله الا كانوا احمد اللي تيقولوها برا. تخيل معايا راه تتفيق تتفطر الوقيته اللي خاصك تفطر فيها، تمشي عندك الربعه. هذا واش دوز شي عسكر ما دوزناش حنا. هادو تيقول لك واش انت سميرة، تيقول انت سميرة وميسيو شحال ما عرفتش، هما تيقولوها تيقول لك انا سميرة وما تبيناش. عرفتي ويلي لا ما يمكنش يقولها بلا كيفاش. والله الا كانوا احمد اللي تيقولوها برا. تخيل معايا راه تتفيق تتفطر الوقيته اللي خاصك تفطر فيها، تمشي عندك الربعه. هذا واش دوز شي عسكر ما دوزناش حنا خوتي. انا دابا تنخرب الضحك، راه كنتفرج انا بغيت نرياكتي ما لقيت ما نرياكتي، كان فهمتي كنخرب الضحك. راه دابا الناس اللي مدوزه l'armée راه كتخرب الضحك، الناس اللي مدوزه السنطه راه كتخرب الضحك. دابا هذا الاخ هذا مع احتراماتي ليه دابا ساكن في واحد الحومه شعبية وفيها الناس، كيريح مع الناس مع صحابو، يعني خاصو يلمع الصورة ديالو. دابا هو الاشكال ديال الانسان المغربي كيكون ما متصالحش مع راسو. شوف انا كي متصالح مع راسي اقصى حد صاحبي، انا باغي عندي 24 سنة service وكنت خدام بال tenue البوليس مع البوليس، وقلت لهم لا انا ماشي بوليسي، قلت لهم انا عسكري. كنلبس الناس تيشوفوا tenue البوليس، الناس كيشوفوني بال tenue البوليس، كيشوفوني بال tenue البوليس، قلت لهم لا انا ماشي بوليسي انا عسكري، انا بلير. وها العذاب وها التكرفيس وها الدل وها الحقره وها الماكلة بالدليل وها كلشي بالدليل. دابا هو دوز 3 ايام ديال التجنيد الاجباري. شوف دابا ديك 3 ايام ديال التجنيد الاجباري شوف كيفاش كيلمع فيها وكيفاش كيعاود. راه دابا هذا هو الاشكال. دابا هذا راه جندي سميده، دابا هذا راه سميده، وسميده راه طلع معنا الناس قال لك سميده كان غير planton. يعني دابا هذا بحال قلتي ماشي اهانه ليه، ولكن فهمتي شوف راك تما. انا نخلي الناس اللي عسكر راه كيتصنطوا وكيضحكوا، الناس اللي في ال service راه كيتصنطوا وكيضحكوا، وماشي اهانه ليه زعما باش ما يمرضش نفسانيا ولا شي حاجة، ولكن اخويا راك تتكذب ملي قلتي الماكلة مزيانه ومن كتقول هادشي ديال الفيتنام، هادشي راه ما كاينش اخويا. كضرب غير الكرفي والعسه و service بقرة، راه واحد 50 هنا دي هاد الطواليط اتهز راسي اتهز حبيبي ماك تهز على بزازلك. ما عمركم سمعتوا هادي؟ الا قلتي ما عمرك سمعتي هادي اخويا انت كذاب. الا قلتي لي ما عمرك سمعتي تهز القحبه يماك، اسمح لي ماشي سب لك والدك، لا ما عمرك سمعتيها في stage وكذا. وهادي هاد stage اللي كتعاود عليها اخويا ديال الميريكان ديال المارينز، stage اللي فهمتي، stage اللي كنعرف واش صحاب التجنيد، لانني انا كنت في بنكريك الساعة عندي عامين stage ديال CFQP، وكانوا صحاب التجنيد كانوا دراري ديالنا اللي كيشدوهم كيديروا لهم كيهضروا عفوا كيونكادريوهم، الدراري ديالنا اللي كانوا كيونكادريوهم، كانوا كيديروا l'encadrement ديال دوك الناس ديال دوك les stagiaires. يعني انا بغيت نشوف اخويا العزيز هادشي اللي كتقول انا ما فهمتش هادشي اللي كتقول، انا ما عمري شفتو في حياتي في l'armée فهمتيني. قلتي شي حوايج اللي عاديين بحال الراية وداكشي داكشي عادي، ولكن هادشي اللي كتعاود اخويا بحكم انك انت مجند ومصلع وكتقول major، واش غتعرف major؟ colonel بكرو ما كيعرفش ال major، كيوقف حدا ال major كيخرا في سروالو، colonel plein كيوقف حدا ال major كيخرا في سروالو. انت مجند كتعاود على ال major، راه مشكله. راه دابا هذا هو الاشكال. دابا انت مجند كتعاود على ال major الله يعمرها دار. دابا ال major colonel major جوج خبزات غير يريح معاك انت، غير يهضر معاك. colonel major غيجمع معاك انت يا مجند stagiaire. راه دابا راه هذا هو الاشكال، ماشي زعما فهمتي، راه تتقول شي حاجة اللي خريه ديال الضحك. 5 قول 5:30 تقريبا تنساليو الفطور، 6 كاع. 6 الصباح نتوما فاطرين واجدين. كيفاش الشريف؟ راه كاينه اكثر من 10 les sections، 10 les sections. تخيل معايا تنقول لك 3000 الخلق بتفطر. واو. يعني شنو تدخل انت يعني تفطروا في الظلام. تقريبا تنبداو في الظلام وتنساليو في الضو. واو. 7 الصباح pile واقفة 00 الحسانه. تقريعه. محسن le والراس. كيفاش تقريعه؟ حنا ديك الساعة تنقولوا ززواره دوز على كلشي هنايا وهنا. بدا ملوصي. كاينش boule à zéro. البرود كان مسيري يدوز من حداك ال chef ال section ديالك. يعني عشيري يلقى الصباط. الانضباط. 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 انا تعلمت فيه بزاف د الحوايج ما نكذبش عليك. الصباط مسيري يكون تيبري. شتي الشمس الصباح، شتي تبغي تضرب الشمس الصباح في بلاصة دار. شتي واحد قرب والله ما داز ال chef ال section من حداك وبانوا ليه الصباط تضرب فيهم الشمس تيبريو. تقول لك اجي تسمى هبط les pompes. شنو هي؟ هبط les pompes. les bombes. les pompes. les pompes. les pompes. Traction ما كناش تنجريوها هكا، بيتينا عجين هكا. لا سيفتنا يتي كبير اللهم بارك والله تشوف اصاحبي غليظ. ما كناش تنهبطوا traction ماشي هكا. يا البنات ويصرف خلي الله يتشصدر traction ماشي هذا يحشم مني واقيلا يخمجني. Traction ماشي هكا. Traction هكا كي تتبان هكا. شو ارتطبي الله الا ارتطبي بحق الله. شوف traction هكا directe كتحطها في الكودرون وكتبدا كيفاش بقى تحط ما تيقول لك هذاك بركة. شنو اكثر عدد traction درتي؟ انا صراحة ما كان تخيل معايا واحد الوقيته حنا ولينا ال traction تنلعبوا بها وحق الله ال traction تنلعبوا بها. تخيل معايا انت اللي فين تنعسو الناموسيه normalement كاينه وحده لتحت وحده لفوق. تخيل معايا تينعسو جوج تتولي تضرب بهم انت تتولي تضرب بهم la barre. يا خويا قسما بالقسم اسمعني والله عليك ما كذبت، والله عليك ما كذبت. تيق اسمح لي يا خويا. لا ما تيقاش هادي اسمح لي. شوف بغيتي تيق احمد تلعب وين سخف عاوتاني l'âge، ولكن حتى هو راه كبير، حتى هو عنده 30 سنة. حتى 30 سيدي دخل 30. انا تحكروا عنده 30 عام اصاحبي. راه واخا تيبان لكم هكا تيبان كبر مني، راه انا غيشوفني انا وياك تنبان بحال لا انا وياك قد. لا انت كبر مني اخويا سي بهاد اللحية تاع ارض جوجل. على ارض جوجل اللعبة. وشنو هو story time ديال بصح اللي بغيت نعاود؟ هي نهار ال bivouac. نهار ال bivouac، نهار كنا مشينا لل bivouac. شنو هو ال bivouac؟ كيكون معنا ال colonel major، احتراماتي لاي colonel major في المغرب، تيكون زيد اخويا مجند زيد معاك ال colonel major ديما هو اللي تيكون سابق. تيكونوا معاه جوج ديال les colonels pleins. les colonels pleins هما دوك اللي قلت لكم تكون جوج صغار وحده كبيرة. عاد كيكونوا كاينين les officiers وكاينين les sous-officiers. Les officiers هما القراية ديال الكبار، les sous-officiers هما بحال قلتي من sergent-chef لتحت. ضروري تيكونوا معنا les sous-officiers من sergent لتحت. هذا ما عرفت حتى قلوه، هذا ما عرفت حتى لعبه. سمع اش قال لك les sous-officiers، قال لك من sergent-chef لتحت، sous-officier من sergent-chef لتحت. لا حبيبي لا، انت ما عارفش كاع، انت ما عرفت حتى لعبه. انت ما كنتيش كتقرا، انت في l'armée كنتي كسول. السلم العسكري ينقسم الى ثلاث، جمع بالكم هيا ودك على بزازك، جمع بالكم. السلم العسكري ينقسم الى ثلاث: السلك الجنود، والسلك ضباط الصف، والسلك الضباط. سلك الجنود deuxième classe، première classe، caporal، caporal-chef. سلك ضباط الصف sergent، sergent-chef، adjudant، adjudant-chef. سلك الضباط sous-lieutenant، lieutenant، capitaine، commandant. سلك كاين عاوتاني حتى الكولونيل، كاين les officiers supérieurs، الضباط السامون، lieutenant-colonel، colonel plein، colonel major، général. ولكن اخويا العزيز général وفيها حتى هي رتب: général de brigade، général de division، général de corps d'armée، général d'armée. يعني اخويا العزيز اللي بغيت نفهم، انت هادشي كتقول انت ما عرفتش انا هاد العسكر اللي كنتي فين انت، واش الفيتنام؟ ما فهمتش، كنحاول نفهم انت فين كنتي ما فهمت. زيد حبيبي ماشي مشكل. Sergent ديالنا ال sergent كل.